يا ختام الأنبياء، مات محراب الضياء. فاطم تبكيك سرا، كيف لا تبكي السماء؟ سيدي هل مت حقا يا ختام الأنبياء؟ راحلا نعشك قد ضم جراحا وعناء. من لآل البيت أبقيت إذا عز الوفاء؟ فاطم أجرت دموع الوحي من عين السماء. هكذا حان الرحيل في مساء من عويل. قبرك العرش السماوي، كيف لا تبكي السماء؟ يا سراج الله تمضي، فدها الأرض ظلام، والعمى عاد ولم يحفظ لأهلك الذمام. بيت آل البيت في أنحائه ناح الحمام، وإلى قبرك من فاطم وإلى قبرك من فاطم قد سار الكلام. ماشيا فوق الهجير بخط الضلع الكسير، وله القبر تفطر، كيف لا تبكي السماء؟ فار من قبر حبيب الله دمع المرسلين، وعلى صوت النبيين لسمع العالمين. حاملا جرح أبي الزهراء ضلعا من أنين، إنه كسر لضلع العرش لروح الأمين. سال دمع الأنبياء من فعال الطلقاء، دفعوا الباب عليها، كيف لا تبكي السماء؟ دفعوا الباب على فاطم الطهر البتول، وأعدوا لهجوم الدار أحقاد النصول. فأصاب القمر الطاهر مسمار الأفول، دمها فوق جدار الدهر باق لا يزول. دمها فوق الجدار وعلى الأرض خمار، هتك الستر جهارا، كيف لا تبكي السماء؟ يا رسول الله، أنبيك بأفعال الزمان. منعوا فاطم تبكي دمعها كان أذان، يعلن الحزن على موتك يا فرض الحنان. فبنى الحزن لها دارا على كل مكان. حزنها يعني الكثير، فاسأل الضلع الكثير. دمعها لله يشكو، كيف لا تبكي السماء؟ ليته العالم يفنى، ليته حل العذاب. وأراهم قد أهالوا فوق عينيك التراب. نزل الوحي يعزي نائحا أم الكتاب، فوصاياك بنا صارت هباء وسراب. ضيعوا الحق الأكيد، بدأ الحكم الجديد. حكمهم كفر وظلم، كيف لا تبكي السماء؟ كيف لا تبكي السماء؟